يلا يلا اخوي يلا. هسه شو اقول هذا اذا جاني؟ انت صدق تحكي؟ شنو تسلبت؟ انا هسه تبيع سيارتك وتعطيني الامانة، هذني مال عالم. اخوي شد اقول لك هسه اني بخير وتدلل، حتى لو انزل السيارة للمعارض وابيعها. تعال اخوي اصعد والله كريم. اخذت منه 15 واخذت منه سبائك ذهب. الذهب راح اضمه والموبايل راح اضمه، بس هذا مبين فقير. شو بس حاكيته خاف فطاني ياهين. انا انغريت بالسيارة مالته، راح اخذها وشي يصير هاللي يصير، ما اللزم، لان سيارة جديدة لازم اخذها، لان هذا جبان يخاف. هل اروح اخذها. اخوي شو تسوي؟ ما تقول لي بخير وتدلل وانا ما اقصر وياك، خلينا نتحرك هسه والله كريم. اخوي هذا الولد.